هذه قصة عن شاب يعمل كنادل في مطعم، دعنا نسميه جيري. لذا فإن جيري كان دائما في مزاج جيد، ولديه دائما شيء إيجابي ليقوله. عندما يسأله شخص ما عن أحواله كان يجيب دائما: أنا والأفضل سنكون توأمان. وكان العديد من النوادل في المطعم يتركون وظائفهم عندما يغير وظيفته، وكانوا يتبعونه من مطعم إلى مطعم. وكان السبب وراء اتباع النوادل لجيري هو موقفه، فقد كان حافزا طبيعيا. إذا كان أي موظف مصاب بالإحباط أو يمر بيوم سيء، كان جيري موجودا دائما ليخبر الموظف كيف ينظر إلى الجانب الإيجابي من الموقف. وكان الموظفين معه يرون أسلوبه الذي جعلهم يشعرون بالفضول حقا. لذلك ذهب أحدهم إلى جيري ذات يوم وسأله: أنا لا أفهم ذلك؟ لا يمكن لأي أحد أن يكون شخصا إيجابيا طوال الوقت. لم نراك محبطا أبدا، كيف تفعل ذلك؟ أجاب جيري: كل صباح أستيقظ أقول لنفسي لدي خياران اليوم، يمكنني أن أختار أن أكون في مزاج جيد، أو يمكنني اختيار أن أكون في مزاج سيء. أختار دائما أن أكون في مزاج جيد. في كل مرة يحدث فيها شيء سيء يمكنني اختيار أن أكون ضحية، أو يمكنني اختيار التعلم منه. أنا دائما أختار أن أتعلم منه. في كل مرة يأتي إلي شخص ما يشتكي، يمكنني اختيار قبول شكواه، أو يمكنني الإشارة إلى الجانب الإيجابي من الحياة. أختار دائما الجانب الإيجابي من الحياة. اعترض الموظف السائل على ذلك وقال: لكن الأمر ليس بهذه السهولة دائما. قال جيري: نعم، إن الحياة كلها عبارة عن اختيارات. عندما تقوم بالتخلص من كل الأشياء غير المرغوب فيها، فإن كل موقف هو اختيار. أنت تختار كيف تتفاعل مع المواقف. أنت تختار كيف سيؤثر الناس على مزاجك. أنت تختار أن تكون في مزاج جيد أو مزاج سيء. إنه اختيارك كيف تعيش حياتك. بعد عدة سنوات سمعوا أن جيري قام عن طريق الخطأ بشيء ليس من المفترض أن يفعله أبدا في مجال المطاعم، فقد ترك الباب الخلفي للمطعم مفتوحا. ذات صباح تعرض المطعم للسرقة من قبل 3 رجال مسلحين أثناء محاولتهم فتح الخزنة، وانزلقت يده التي كانت ترتجف من التوتر من العصابة، فأصيب اللصوص بالذعر وأطلقوا النار عليه. لحسن الحظ تم العثور على جيري سريعا، وتم نقله إلى المستشفى. بعد ساعات من الجراحة وأسابيع من العناية المركزة، خرج جيري من المستشفى ولا تزال شظايا الرصاص في جسده. آتى زملاؤه ليزوروا جيري بعد حوالي 6 أشهر من الحادث. عندما سألوه عن حالته فأجاب: أنا والأفضل سنكون توأمان. هل تريد أن تروا ندباتي؟ فرفضوا رؤية جروحه. لكنهم سألوه عما كان يدور في ذهنه عندما حدثت السرقة،
أجاب جيري: أول شيء خطر في ذهني هو أنه كان ينبغي علي أن أغلق الباب الخلفي. بعد أن أطلقوا النار علي وأنا مستلقي على الأرض، تذكرت أنه كان لدي خياران: إما أن أعيش أو أختار الموت. لقد اخترت أن أعيش. سأل أحدهم: ألم تكن خائفا؟ تابع جيري أن المسعفين كانوا رائعين، وظلوا يخبرونني أنني سأكون بخير. ولكن عندما نقلوني إلى غرفة الطوارئ ورأيت التعابير على وجوه الأطباء والممرضات، شعرت بالخوف الشديد حقا في أعينهم، واستطعت أن أقرأ أنني رجل ميت، وكنت أعلم أنني بحاجة إلى اتخاذ إجراء. سأل أحدهم مجددا: فماذا فعلت؟ واصل جيري: كانت هناك ممرضة كبيرة في السن تصرخ في وجهي، وسألتني إذا كنت مصابا بالحساسية تجاه أي شيء. أجبت: نعم. توقف الأطباء والممرضات عن العمل بينما كانوا ينتظرون ردي. أخذت نفسا عميقا وصرخت وقلت لهم: أنا اخترت أن أعيش. من فضلكم اجروا لي عملية جراحية وكأنني حي ولست ميت. جيري عاش بفضل مهارة الأطباء، ولكن أيضا بسبب موقفه المذهل. كما ترى في الحياة وفي حياتك، نتعلم من هذه القصة أنه في كل يوم لديك خيار: إما أن تستمتع بحياتك أو تكرهها. قد تبدو هذه فكرة بسيطة، لكنها عميقة في معناها. الشيء الوحيد الذي تملكه حقا والذي لا يستطيع أحد التحكم فيه أو أخذه منك هو موقفك وسلوكك. بينما يمكن للظروف الخارجية أن تؤثر على حياتك، فإن الطريقة التي تتفاعل بها مع هذه الظروف هي ما يحدد سعادتك. لذلك، إذا تمكنت من الاعتناء بموقفك وسلوكك، سيصبح كل شيء آخر في الحياة أسهل بكثير. كان هذا قصة تحفيزية لك لتتذكر أنه لديك القدرة على تغيير حياتك نحو الأفضل. ابدأ اليوم بتغيير موقفك وسلوكك، وستلاحظ الفرق. شكرا على المشاهدة.